الزوالي راح العدس طلع 40000. هكذا. العدس في 40000. كيش يديروا العام هذا؟ كيش تشوف العام هذا؟ العام هذا اسمع الزوالي ما يعيش السنة. انا ورايح بايع هادوني ونشري نروح. نروح للكلام الكلا رايح والناس ما نطلع لتنس الوهران لتنس تاع تيموشنت. على واش؟ الغزوات نروح لاسبانيا. تخلص فيهم. وكيفاه لازم العلفه ما كلام مليحة كل حاجة. شحال هادو عمي شحال؟ هادو طالب فيهم 6 ملايين في الوحدة. في الوحدة. le même prix هما في ثلاثة. نفس السومه هما في ثلاثة كيما راه. 45. 6 6. وعلاش عمي غاليين المرة هذه؟ غاليين الماكلة اللي غلات خاطي هما. العلف تاعهم. الماكلة تاعهم هي اللي غالية. شحال يكونسوميو لك هادو ثلاثة؟ شحال كونسوماو لك العلف؟ الماكلة على اي اساس حددت لهم انت ال prix 6 مليون 6 ملايين على اي اساس؟ les frais تاعك. الناس اللي عطاوني 6 ملايين. الناس اللي عطاو 6 6 6. انت بايع ب6 ولا عطاو 6؟ لا عطاوني 6 ما بايعش. Oui. لاين واصلين؟ طب 6 ونص. وعلاش الاسباب اللي باش غلاو وصلوا للسومه هذه علاش؟ كيفاش توصلوا للسومه؟ الماكلة اللي غلاتهم. الماكلة العلف تاعهم. ما كاينش الدعم. والو. دعم من الجيب. جبد على ذراع جبد يا الجيب. دراهم. بدراهمي هادو. بدراهمي يهضروا. معليش اسيدي. والزوالي donc انت عندك الاسباب تاعك الموضوع. الزوالي راح العدس طلع 40000. هكذا. العدس في 40000. كيش يديروا العام هذا؟ كيش تشوف العام هذا؟ العام هذا اسمع الزوالي ما يعيش السنة. والو. والو يويس. شوف غير بعينيه. يروح لتونس يحرق. هكذا. يحرق يروح. انا ورايح بايع هادوني ونشري نروح. نروح للكلام الكلا رايح. حراق ولا؟ حراق. والناس ما نطلع لتنس الوهران لتنس تاع تيموشنت. على واش؟ الغزوات نروح لاسبانيا. كيش بلا؟ والله نروح ونيجي. من الغلا. من الغلا هرم من الجزائر هذه البلاد هذه ما فيهاش. والله يا انا رايح. حالك ديهم معاك عمي ديهم معنا. نبيعهم ونمشي. ما خلي والو وراي.